كاين ناس جاو جدد même pas عام داو بارتمات، وكاين ناس قدم وراهم معنا في الشاليات. وعدونا على شهرين ولا 4 شهور كما يقولوا هما السلطات المحليه، ودوك رانا في عامين. كاين دراري راهم بالحساسيه، ناس راهي مرضى بالربو، امراض اللي ما تتسماش كاع يتكون، الناس راهي في كارثه. معمرة les locaux كاع، les drogués، سراقين، même هكذاك 5 du soir كي تخرجي تخافي، les jeunes يسرقوا، قداش même pas تخرجي. كاين les agressions، خوف على ولادنا، على لينا حنا en plus. génération ضايعة، حيرة كيف تعيش، الخوا كيما المخدرات، تتكيف بالحشيش، ال crime كل مواس، la jeunesse في الحباس، signalé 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 SOS. génération ضايعة، حيرة كيف تعيش، الخوا كيما المخدرات، تتكيف بالحشيش، ال crime كل مواس، la jeunesse في الحباس، signalé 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 SOS. كاين des familles حالتهم صح تشفي، المرأة بيتها تبكي والراجل ظل يشتكي، الشهرية ما ولاش تكفي، ال salaire de base ولا يخلص في الكريا، الماء électricité والغاز، en face يشوف الناس حابة تسويسيدي، مازال حكمة في ربي، عايشة في الكريدي، كل الزاد، كل حاجة غلات في ال prix وبقات كيما بكري، ni quantité ni qualité، زيد دوبلي كلش. كي قرب رمضان في شهر توبة والغفران، ال moral en panne، خمم برك على الصواولة، الشعب المهمش اللي عندهم 3 شهور خدمة وحتى دوك ما خلصوهمش. في السبيطار الطبيب راهو دايما ال retard، 10 تاع النهار هذا وراح يخرج من الدار. accident في الطريق، الشوفور جيبو من blessé، خلي الدم يسيل وضربوه ب l'anesthésie. génération ضايعة، حيرة كيف تعيش، الخوا كيما المخدرات، تتكيف بالحشيش، ال crime كل مواس، la jeunesse في الحباس، signalé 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 SOS. génération ضايعة، حيرة كيف تعيش، الخوا كيما المخدرات، تتكيف بالحشيش، ال crime كل مواس، la jeunesse في الحباس، signalé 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 SOS. الشعب هلكو ال chômage، ما لقالو حتى حل، الدبلوم خبي في الدار والمعرفه دايره ظل، البيبان كامل مقفوله، ما عندك وين تروح، خير بيع la drogue ولا موت بالجوع. ملا روح اسرق، اضرب، اهرب، اخطف، اجبد، اقسم، بيع في الطرف واصرف، عيش la vie في ال domaine d'emploi، dossier تاعك في croix مكتوب فيه hors la loi. génération ضايعه راهي تروح خساره، رجال حراكه ونساء في ديار الدعاره، في براكه في الظلمه يتفيزيوناو كيف كيف تلمشي هذا كثر ويتنقرا بيت شريف راح النيف وتخلطنا ال programme، حبينا نجيبو دراهم بالحلال ولا الحرام. ال problème c'est que عندنا دراهم مخبيين في la caisse، وال peuple يعيط بصوت واحد SOS. génération ضايعه، حيرة كيف تعيش، الخوا كيما المخدرات، تتكيف بالحشيش، ال crime كل مواس، la jeunesse في الحباس، signalé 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 SOS. génération ضايعه، حيرة كيف تعيش، الخوا كيما المخدرات، تتكيف بالحشيش، ال crime كل مواس، la jeunesse في الحباس، signalé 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 SOS. signal SOS، save our shit. كبرنا بلا ما درنا والو، وقتنا راهو قريب. les pauvres دوكا حصلوا وتحصلوا داخل ال cercle، وراه اللي يقدر يتزوج في ال 20e siècle. le père راه يفرض على jeunes des conditions، الذهب، logement، والمهر 50 مليون. اخطيك من mariage، المراه دوكا غلات، تروبلاصات بلي في ما interdit من الفيديو تاعك والانترنت، ويبات ال jeune يحلم بالحنان والجمال، غدوه مازال يفرغ زعما طفل من ال primaire. ولينا مغمضين مخضرين باللي فيه تاع drogue، الدم في ال corps نشوف التستوستيرون يجري في العروق، الراس ولا معمر والقلب زاد كبر، تعصرنا باللي فيلم واللي كليب تاع الكوير، هذا هو le but تاعهم. في la foire اللي فات في بلاصه الطوموبيلات جابونا مدامات المانيات. génération ضايعه، حيره كيف تعيش، الخوا كيما المخدرات، تتكيف بالحشيش، ال crime كل مواس، la jeunesse في الحباس، signalé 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 SOS. génération ضايعه، حيره كيف تعيش، الخوا كيما المخدرات، تتكيف بالحشيش، ال crime كل مواس، la jeunesse في الحباس، signalé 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 SOS. يعطوني براكه وين نعيش ولادي وخلاص، ندير السجل التجاري، نخلص الغرامه، نخلص كلش. البرد يقتلنا، زيدي ب deuxièmement chauffage كاينين بصح ما يشعلوش. ما نعرفوش هذا gaz de ville، رانا نعانو، رانا نعمرو بالقرعه. نقرا quatrième année journalisme، ما درتش stage pratique ديالي parce que لازم لي معرفه، كون دوكا ال carnet stage ما نعمروش pas mon diplôme.